عسلامة بي لا بوبار نتاع العباد اللي يقراو في الباك في لي سيكسيون سيانتيفيك واللي بيان سور معناتها كو هما في الباك نتاعهم الاخر معناتها في الاكزامان فينال كي باش يعديو ماتيغ الفرونسي اللي هي معناتها elle fait partie من لي ماتيغ اللي لازمهم يعديوها ديما عندهم دي كيسيون اللي يطرحوهم اللي نحنا نقولوا مثال يا اخي اني ماتيغ الفرونسي هذيا باش نقرا فيها عام كامل يا اخي اني الاكزامان نتاعي نتاع اخر العام على شنو باش يجيني يا اخي اني اصلا شنو لازمني نعرف عليه الاكزامان نتاع الفرونسي شنو لازمني نعرف على الحاجات اللي اني باش نقراهم السنه شنو ما الحاجات اللي لازمني نتمكن منهم شنو ما الحاجات اللي لازمني نعرف لي ديتاي نتاعهم ولازمني نعرف نخدمهم باش نوصل نجيب نوت باهيه في الفرونسي والا فما بارتي اخرى نتاع العباد اللي تقولك نو اني ديجا من اصلي ما نجيبش نوت باهيه في الفرونسي ديما نجيب تحت الموين مانيش قويه ما اختاني مانيش مريفزو علاش ويعمل هكا يلفي طومبي سون اكزامان نتاع الفرونسي نتاع الباك خاطر هو في سيكسيون سيانتيفيك وعلى خاطر هو ما يفهمش فرونسي اور كو سي ابسوليومون لو كونترير عمره ما كان الاكزامان تاع الفرونسي بالنسبه للي سيكسيون سيانتيفيك المات والسيانس والتكنيك والانفورماتيك اكسترا عمره ما كان اكزامان صعيب وعمره ما كان البروغرام صعيب وعمرها ما كانت حاجة نحنا ما نجموش نخدموها وعمرها ما كانت حاجة ما نجموش نجيبو فيها نوتنا وما نجموش نضمنوا اللي اني عندي ماتيغ تنجم المو غارونتي une note par rapport les matières الاخرين donc هاكا les questions نتاع qu'est-ce que je dois savoir sur mon bac comment peux-je préparer correctement mon bac quels sont les chapitres les plus importants du français. Je suis faible en français et je ne pense pas que je vais avoir une bonne note dans l'examen final du français. Qu'est-ce que je dois faire? Eh ben, احنا في الفيديو هذايا باش نعرفوا شنو هما الحاجات اللي نحنا لازمنا نعرفوهم على الفرنسي على الماتيغ نتاع الفرنسي على البروغرام نتاع الفرنسي بالنسبه لسيكسيون سيانتيفيك. عندنا 4 ستاد بريموديو. اول ستاد هو ستاد اللونغ ثاني ستاد هو ستاد الفوكابولير ثالث ستاد هو ستاد نتاع الكومبريهنسيون دو تكست واخر ستاد واللي هو اهم ستاد واللي جينا عليه معناتها بارتي نتاع نوت ياسر قويه اللي هو ليكسبرسيون كريت. اول حاجه في اللونغ في اللغه الجرامير والكونجوغيزون والاورثوغراف اكسترا. qu'est-ce que je dois savoir لازمني je maîtrise les rapports logiques dans la phrase اللي هما les rapports logiques نجم تكون la cause la conséquence le but etc. ولازمني مادام باش نتعلم لي رابور لوجيك هذوما لازمني زاده نكون نعرف نصرف شويه في السوبجونكتيف اللي باش نستعملو في البوت كيما زاده باش نستعملو في الكونسيسيون والبوزيسيون ونعرف زاده نصرف الكونديسيونيل بريزون اللي باش نستعملو في بارتي منه في الكونسيكونس اي اوتوماتيكمون جو دوا ميتريزي لو كونديسيونيل باسي. بالنسبه للفوكابولير لازمني نعرف لي فيغور دو ستيل لي بروسيدي ديكريتور كيما شون لكسيكال كيما الكومباريزون كيما الميتافور اكسترا. بالنسبه للكومبريهنسيون دو تكست لازمني نعرف كومون ريبوندر كوريكتومون ا اون كيسيون دو كومبريهنسيون يعني اني كيفاش نفهم السؤال نتاع تكست وكيفاش نفهم قبله التكست نتاعي اي كومون جو دوا ريفورمولي ما ريبونس لا ريبونس تاعي كيفاش لازمني نكتبها بالصحيح اي كومون بوش فير ليكستراكسيون كوريكت دو لا سيتاسيون كيفاش لازمني نخرج السيتاسيون الصحيحه وكيفاش لازمني نكتبها ولازمني نعملها اون سورت دو ريفورمولاسيون في الاجابه نتاعي. وبالنسبه للاكسبرسيون كريت لازمني نعرف شو معناتها ان بلان ارغومونتاتيف اش معناتها بلان ارغومونتاتيف اني باش نقنع بيه الليكتور نتاعي لازمني نعرف كيفاش نخدم التيز والانتيتيز والنيونسي اكسترا. لازمني زاده نعرف ان كيلكو سورت شو معناتها ان تكست اكسبليكاتيف سامحوني لازمني نعرف كيفاش نفهم السوجي نتاعي شنو هو طالب مني بالضبط ولازم تكون عندي اون بون ميثودولوجي اي ان بون ترافاي ديكسبرسيون. دونك هذا اول فيديو شفنا فيه شنية البلان تاع الباك نتاعي وشنو لازمني نعرف عليه بالضبط وملتقانا ان شاء الله في الفيديو اللي بعد.